وللحديث عن هذا الموضوع أسعد باستضافة رياض مجاجي المنسق الجهوي ورئيس شعبة السائغين. أهلا بك سي مجاجي. السلام عليكم. بسم الله وعليكم الرحمن السلام. الرحيم. نشكر قناة النهار على الاستضافة. شكرا لك على قبول الدعوة. إذا كسؤال أول، بصفتكم حرفي وكما يقال أصحاب الصنعة الآن في الجزائر، خاصة صناعة الذهب الآن، تابعنا في الفيتياغ يعني ذهب مغشوش الآن يتداول في السوق الوطنية. كيف هل يمكن لكم يعني أن تعرفوا وتميزوا ما بين الذهب الأصل الحقيقي والذهب المغشوش؟ بكل صراحة بارفوا ما تقدرش، باسكو إلا كان مخدوم بخدمة شابة ومتقنة ما تعرفش، باسكو الذهب المغشوش ينخدم هنا في الجزائر وبارفوا يجيبوه من دبي ولا يجيبوه من الأسواق الخارجية مثل الترك من سوريا. في الأول كانوا يجيبوه من سوريا، دوك سوريا كيما غلقوها هم يجيبوه من الترك، الأغلبية كاع يجيب من الترك. دوك كي يجيبوا الأغلبية من الترك يدخل الذهب مغشوش، وكي يدخل الذهب مغشوش ما كاش اللي كونتروليه، ما كاش اللي يعرف بلي هذا ذهب مغشوش ولا ماشي ذهب مغشوش. طيب إذا يعني الذهب المغشوش هذا يدخل إلى التراب الوطني بطريقة غير قانونية. يدخل بطريقة غير شرعية. مهم. على كل حال يدخل بطريقة غير شرعية، باسكو بارفا يجيبوه، بارفا كاين اللي يجيبوه بطريقة شرعية. دوك نفهم كيفاش باش يجيبوه بطريقة شرعية. يعني يعطيوك، كاين شركات هنا مختصة توزيع الذهب، كاين في الجزائر وكاين في وهران، يعطيوك الكوطة ديالك تاع الذهب بلاغريمون ديالك، تطلع تخدمها في الترك ولا في سوريا ولا في دبي ولا، وهو اللي يجيبها هذا هو اللي دوموندي باش تكون ناقصه في الذهب ولا تكون ناقصه في باش تكون 18 كارا ولا يقدر لها له النحاس. كاين الناس اللي كما نقولوا يزيد له في الكميه، يدخل هو 12 كارا ويدير له لالياج تاع 20 مليون ولا لالياج باش يولي سوبيريور، يبان لك 18 كارا وماشي 18 كارا في الحقيقه. حتى كيما قال لك دوكا تكون اون باغ فيها بالك 10 غرام وفيها 5 غرام تاع لابيير. المستحسن تتبيع لابيير ب 750 دينار، يعني بسومه الذهب، وهي لابيير ماشي هي بداك الثمن، بس لابيير ما عندهاش قيمه، ما عندهاش ماهيش احجار مميزه كيما ديامون ولا اي حاجه اخرى. هل هناك كذلك اتهامات توجه لبائعي الذهب في سوق دلالة؟ يعني هل هناك ربما من يقول أنه بعض التجار هم اللي يغشوا في الذهب، وهناك من يقول أنه هذا الذهب المغشوش لا يوجد في المحلات التجارية الخاصة ببيع المجوهرات وإنما في أسواق دلالة؟ كاين وكاين، غير اللي ما يخافش ربي. بس كاين ذهب اللي هنا في الجزائر ما يدخل لا من الخارج لا حتى هنا يخدم في الجزائر، وكاين اللي يجيبوه يديروا له 20 مليون من كوش، سكين كوش دور تجي فوق لا باغ ولا فوق لا بارور، ولا ميم كي تحكوا على كي تحكوا يطلع ذهب، وين تعرفوا بلي ماشي ذهب حتى تذوبوا. دونك انت كنقولوا انا ولا غيري واحد يدخل يشري الذهب، يدخل يشري ويخرج على اساس الشراء على واحد صحيح. كونفيونس. صحيح. مي ومن بعد ابري 5 10 10 تحب تبيعه ولا قادر يقول لك ماشي عليه، قادر يقول لك تروح تذوب وتصيبو ماشي ذهب. ودوكا اليوم بزاف ثاني كما نقول هذه الحاله اللي متوفره بزاف ثاني في الجزائر، الظاهره هذه بانت بزاف ثاني في الجزائر، ما ولاوش يبيعوا بزاف في الفيترينات. في الفيترينا يهضر معاك، وكاين اللي كنقولوا الزوجه ديالو تبيع، كاين الاخت ديالو تبيع، كاين اللي يبيع في الدار، كاين اسمها هذو اللي يشيو بزاف من الديار، هما في الاغلبيه اللي تصيبهم مغشوشين. صحيح. اللي يشيو في الديار ولا يشيو بافا عندك لا كوافوز، تقول لك انا عندي الذهب راني نجيب من الترك راني نبيع، هاد الاغلبيه اللي تصيبهم مغشوشين وتصيبوا بلا طابع. صحيح. سنتحدث عن هذه النقطة ونقاط أخرى، لكن قبل ذلك يرفع على مسامعنا أذان صلاة العصر. تقبل الله صلاة الجميع. عودة لاستكمال النقاش مع ضيفي رياض مجاجي رئيس شعبة السائغين، بالحديث دائما عن هذا الموضوع الهام. العديد من الحرفيين سي مجاجي الذين ورثوا هذه الصنعة أبا عن جد، يعني الملاحظ أنهم ربما توقفوا عن هذا النشاط بسبب ربما عوامل كثيرة لو تحدثنا عليها. كاين بزاف اللي توقفوا على نطاق التراب الوطني، كاين بزاف حرفيين توقفوا، حب حرفيين تاع الصياغه ولا تاع الفضه ولا اللي كانوا كما كانوا بكري يخدموا بالمرجان ولا كاع توقفوا لسبب معين باين، وهو لسبب ما كانش ما عندناش لا بروميير ماتيير باش نخدموا، ما يعطيوكش منين نجيب لا بروميير ماتيير باش نخدم انا في واسمو باش نخدم انا ان كولي ولا يلق لك لا بروميير ماتيير يلق لك فيها بزاف. دونك انت تخدم تنتج
عندك خدامين، تخلص لي زامبو، تخلص لاكناس، تخلص بزاف صوالح، حتى تنتج وتخدم. مع لافان يجيبوها من الخارج ولا بسومه كيف ولا برفا اقل. صحيح. سما انت هنا في هذه الحاله تكولي، كي تكولي سما تغلق. صحيح. الآن بناء على كل هذه المعطيات والمتغيرات اللي حدثت في حرفة الذهب، ربما أنتم كرئيس لشعبة السائغين عندكم ربما مطالب، ربما مقترحات تقدموها للمسؤولين. احنا انا كقيادي في الاتحاد التجار والحرفيين بقياده الامين العام سيد جمال تكليشت، رانا هنا باش نديروا عفسه جديده. انا حابين نجدوا كلش. حنا نطالبوا باش تولي الجزائر كما كانت تمد في السنوات الماضيه، تمد الذهب، نوليو نديو الذهب لكل شخص معين ولكل تاجر ولا كل حرفي يدي حقه منها. دوكا هيك يخلص ويدي، وتكون كما حنا نقولوا يكون بضاعه يعني ليه واجده. يعني ماشي كيما حنا نقولوا تروح انت دوموندي كيلو ولا دوموندي زوج ولا كل واحد يعطي له الكوطه ديالو على حساب واش يخدم، على حساب التجاره ديالو، على حساب المصنع ولا لاتولي اللي عنده باش يخدم. حنا واش رانا حابين، وهكذا نضع حد لهذه الفوضى، لهذا الذهب المغشوش اللي يتم تداوله في السوق الوطنيه. بهذا الشيء مادام حنا ما عندناش باش نخدموا وما عندكش باش دير، الناس بروفيتي لوكازيون في الشعب. واش دير؟ تروح تجيبه من الترك مدغول. انت واحد انسان راح يكون يتزوج، انت تقول له 780 الغرام كيما دوكا مافيشي حتى 850 حتى 870 الغرام في لا فيترين تسيبو مافيشيه. انت تجيب له تقول له نحسبه لك 600,000 الغرام، وسيد شهر يحسن عاونه يقول لك انا نديه، وسيد ما يعرفش. صحيح. دونك انا بالك نعرف في هذه التجاره ونعرف في كاش امور، مي كاين امور ما نعرفهاش. سما نقولوا ندير كونفيونس فيك، هو ثم خلاص هو شرا حاجه مدغوله. صحيح. ومن بعد كي يسحق يحب يبيعها ولا يروح يذوبها ولا ما يسيبش، ما كاش. دوكا ولاو يجيبوا ذهب، يجيب باري كومبلي فيه 120 غرام، ومن بعد كي تروح تبيعه يقول لك نحي لك لابيير. كي تنحي لابيير ينحي لك واحد 60 غرام داك الباري يولي لك 40 غرام، وتروح يزيد يشريها عليك ب 420,000. صحيح. ماهيش لوجيك. ما احنا دوك الحرفيين تاعنا كاع راحوا ملي كانوا يخدموا الفضه. نشفى انايا في تيزي وزو بلاد القبائل ولا في الصحراء كانوا يخدموا الفضه، يخدموا دي زانسين حروف، يعني حروف تاع الامازيغ. يجي السايح اجنبي ولا يجي، يعني نشوف الاجنبي بزاف يجيو عندنا التراب الوطني، يجيو للصحراء يجي يشري هذاك الانسين تاع الامازيغ، يشري انسين تاع تماشق يعني تاع اصحاب التوارق تماشق، يشري ان سوفونير. بصح هذا باش يشريه اللي الحرفي يخدموا، الحرفي باش يخدموا. اذا المهنه تاعكم الحرفه مرتبطه بالسياحه. الحرفه تاعنا مرتبطه بزاف بالسياحه، الصناعه التقليديه يعني. الصناعه التقليديه باسكو حنا التقليد ديالنا. اذا توقف النشاط تاعكم هو توقف للسياحه في الجزائر. توقف النشاط تاعنا ولا نشاط غير ماشي غير الصياغه، بزاف الظروف، في بزاف كما نقولوا السياحه مرتبطه بزاف تجاره في الجزائر، حب الصياغه ولا في الحوايج ولا كيما صاحب الحوايج كاع ما واحد اللي يغلق. صحيح. بزاف صراحه مرتبطه. حنا بهذا الشيء السايح كي يجي باسكو هذاك لو بتي سوفونير اللي يشريه انت، حنا بالنسبه لنا بتي سوفونير ما كانش عفسه صغيره، وبلوزي كيكو شوز، اي حاجه كبيره عندها قيمه. شغل شراها من الجزائر، شراها ما نقولوا شراها من جانات وخدموها له باليد وكذا، هو عندها اون فالور بالنسبه ليه. دوك تيجي سايح عندك الجزائر ما يصيب والو، ما يصيب لا هذه لا حوايج لا ما يصيب حتى حاجه، ما يعاودش يجي. نتمنوا ان شاء الله يعني هذه الحرفه تعاود تولي الى كما كانت سابقا، وان شاء الله الحرفيين واصحاب الصنعه كما يقال هم اللي يتحكموا في هذه الحرفه. شكرا جزيلا لك السيد رياض مجاجي، المنسق الجهوي ورئيس شعبة سائغين، كنت ضيفي في هذه الجولة الإخبارية. شكرا جزيلا. إلى موضوع آخر الآن سيتفاجأ